السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا. كيف ما شفنا في الفيديو السابق كيفية حساب النهاية ديال الدالة العددية عندما يؤول x إلى عدد حقيقي. اليوم إن شاء الله غنشوفوا كيفية حساب دالة مثلثية دائما عندما يؤول x إلى عدد حقيقي. كيف ما كنعرفوا جميعا عندنا 4 ديال الأشكال غير محددة في النهايات اللي هما 0 على 0، لانفيني على لانفيني، 0 فوا لانفيني وبلس لانفيني موا لانفيني. في الدوال المثلثيه عندنا واحد الخاصيات هما اللي كيمكنونا باش كيفيه حساب هذه النهايات ديال الدوال المثلثيه. من بين هذه الخاصيات عندنا ليميت سينيس اكس على اكس عندما يؤول اكس الى 0 كتساوي ليا 1، وليميت ديال طونجون دو اكس على اكس عندما يؤول اكس الى 0 كتساوي ليا حتى هي 1. هاد لي ليميت بجوج كنبقى كنلعب بهم، سيتادير يعني هنا غتولي عندي هي الليميت ديال اكس على السينوس دو اكس، اكس على السينوس دو اكس عندما يؤول اكس الى 0 كتساوي ليا 1، وليميت ديال سينوس ا اكس على ا اكس عندما يؤول اكس الى 0 حتى هي كتساوي ليا 1. هاد ا واحد كويفيسيون، يعني غادي نلقى سينوس ديال 4 اكس على 4 اكس، سينوس ديال جوج اكس على جوج اكس. واخيرا كتبقى لي هي الليميت ديال ا اكس على السينوس ديال ا اكس عندما يؤول اكس دائما الى 0 كتساوي ليا 1. اللي كيابليكا على السينوس كيبقى صالح للطونجون، سيتادير ليميت ديال اكس على طونجون دو اكس عندما يؤول اكس الى 0 كتساوي ليا 1، و ليميت ديال طونجونت ا اكس على ا اكس عندما يؤول اكس الى 0 هي كتساوي ليا 1، و ليميت ديال ا اكس على طونجونت دو ا اكس عندما يؤول اكس الى 0 كتساوي ليا 1. كتبقى ليا وحده ديال الكوس اللي هي الليميت ديال 1 ناقص كوس دو اكس على اكس كاري عندما يؤول اكس دائما الى 0 كتساوي ليا 1 على 2. غادي نشوفوا امثله على هاد النهايات. مثلا خدينا مثال ليميت ديال طونجونت دو اكس على السينوس دو اكس عندما يؤول اكس الى 0. إلا درنا هنا التعويض مباشرة غادي نلقى بأن طونجون دو 0 0 على سينوس دو 0 0، يعني فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. شنو غندير هنا في هذه الحالة؟ غادي نضرب اكس مقسم على اكس اللي هي 1 بحال اللي ما درت والو، نسيت هذه ليميت طونجونت دو اكس على سينوس دو اكس عندما يؤول اكس إلى 0 فوا اكس على اكس. هادي 1. كنعرف بان الضرب فهو تبادلي، كتساوي ليا ليميت اكس يؤول الى 0 ديال طونجونت دو اكس على اكس فوا اكس على السينوس دو اكس. كيف ما كنعرفوا جميع بان هادي طونجون دو اكس على اكس هي هادي، لا ليميت ديالها كتساوي 1، يعني هادي عندي 1. اكس على سينوس دو اكس هي هادي، يعني لا ليميت ديالها كتساوي ليا 1. فوالا كتبقى ليا في الاخير هي 1 في 1 اللي هي 1، يعني لا ليميت ديال طونجون دو اكس على سينوس دو اكس عندما يؤول اكس الى 0 هي 1. ناخذ مثال اخر ليميت ديال سينوس دو اكس على الراسين دو اكس عندما يؤول اكس الى 0. الا درنا التعويض مباشره غادي نلقى بان السينوس دو 0 هو 0 على الراسين دو 0 اللي هو 0، يعني فورم انديتيرميني. فوالا اش ندير؟ غادي نضرب في الراسين دو اكس ونقسم على الراسين دو اكس بحال هادي، يعني عطيني هي ليميت دو اكس يؤول الى 0 سينوس دو اكس على الراسين دو اكس فوا الراسين دو اكس على الراسين دو اكس كتساوي ليا هي ليميت اكس يؤول الى 0. هنا راسين دو اكس فوا راسين دو اكس هي راسين دو اكس او كاري،
الراسين تمشي مع الكاري، كيبقى لي اكس، يعني هي الليميت ديال سينوس دو اكس على اكس فوا الراسين دو اكس. كيف ما كنعرفوا ان سينوس دو اكس على اكس هي هذه، دونك واحد، يعني هذه هي واحد فوا زيرو. فينالمون غادي نلقى بان واحد فوا زيرو كتساوي ليا زيرو. فوالا، دونك لا ليميت ديال سينوس دو اكس على راسين دو اكس عندما يؤول اكس الى زيرو فهي زيرو. ناخذ امثله اخرى. يؤول الى زيرو سينوس 3 اكس على 7 اكس. دائما الا درنا التعويض مباشره غادي نلقى بان السينوس ديال زيرو هو زيرو على زيرو، دونك فورم انديتيرمين. فوالا، فهاد الحاله شنو غندير؟ غنضرب في 3 اكس ونقسم على 3 اكس، يعني عطيني هي الليميت اكس يؤول الى زيرو سينوس ديال 3 اكس على 7 اكس فوا 3 اكس على 3 اكس. ضرب تبادلي عطيني هي الليميت اكس يؤول الى زيرو سينوس ديال 3 اكس فوالا على 3 اكس فوا 3 اكس على 7 اكس. شنو كنلاحظ؟ هنا عندي سينوس 3 اكس على 3 اكس، يعني بهاد لا فورم ديال سينوس ا اكس على اكس، يعني هي واحد، يعني هذه كتساوي ليا واحد. اكس يمشي ليا مع اكس، يعني غتبقى ليا هي واحد في 3 على 7، دونك كتساوي ليا واحد فوا 3 على 7، دونك فينالمون كتساوي ليا هي واحد. باردون، هي 3 على 7. ناخذ مثال اخر. دونك لا ليميت اكس يؤول الى زيرو ديال طونجونت 7 اكس على سينوس ديال اكس. فوالا، الا درت التعويض مباشره غادي نلقى بان الطونجون ديال زيرو هي زيرو دائما على زيرو، دونك فورم انديتيرمين. في هذه الحاله شنو غندير؟ غناخذ البسط، غادي نضرب في 7 اكس ونقسم على 7 اكس، وفي المقام غادي نضرب في اكس ونقسم على اكس، يعني هي ليميت اكس يؤول الى زيرو طونجونت ديال 7 اكس فوا 7 اكس على 7 اكس. لتحت غتبقى لي هي السينوس دو اكس فوا اكس على اكس كتساوي لي ليميت اكس يؤول الى زيرو. هنا غادي نردها بهذه الكتابه، دونك طونجون ديال ا اكس على اكس اللي هي طونجونت 7 اكس على 7 اكس فوا بقات لي هنا 7 اكس. لتحت سينوس دو اكس على اكس فوا اكس. شنو كنشوف؟ ان هذه هي واحد طونجون ديال ا اكس على ا اكس، وهنا عندي هذه هي واحد سينوس ديال اكس على اكس. فوالا، هنا كتمشي ليا اكس مع اكس غتبقى ليا واحد على واحد فوا 7، دونك كتساوي فينالمون واحد على واحد فوا 7 كتساوي ليا 7، يعني لا ليميت ديال طونجون 7 اكس على سينوس اكس عندما يؤول اكس الى زيرو دونك هي 7. ناخذ مثال اخر. ليميت اكس يؤول الى زيرو طونجونت دو اكس موان سينوس دو اكس على اكس أس 3. إذا درنا التعويض مباشرة غادي نلقى بأن زيرو موان زيرو اللي هو زيرو على زيرو، دونك فورم انديتيرمين. في هذه الحالة شنو غادي ندير؟ يعني غادي نلجأ للتعميل، دونك نعمل هنا بالطونجون ديال اكس، يعني ليميت اكس يؤول الى زيرو. إلا عملت هنا بالطونجونت طونجون دو اكس عامل يبقى لي هنا واحد موان غتبقى لي هنا السينوس ديال اكس على طونجونت دو اكس فوالا على اكس أس 3. في هذه الحالة غادي نشوف هاد السينوس دو اكس على طونجون دو اكس شحال كتساوي. دونك نجي هنا وغادي نشوف سينوس دو اكس
على الطونجون دو اكس. هي السينيس طونجون دو اكس كنعرفوها جميع هي السينوس على الكوس، يعني تجيني هي السينيس دو اكس على الكوس، يعني تساوي لي هي السينيس دو اكس فوا، هنا غادي تقلب غتولي هي الكوس دو اكس على السينيس دو اكس. شنو كنشوف؟ غادي تمشي ليا واحد السينيس مع السينيس غتبقى ليا الكوس، يعني هاد السينيس دو اكس على طونجون دو اكس هي الكوس دو اكس. غادي ندير التعويض هنا، يعني هي لا ليميت دو اكس طون فيغ زيرو غتبقى لي هي الطونجونت دو اكس عامل لي واحد ناقص الكوس دو اكس على اكس أس 3. هاد اكس أس 3 نحاول نفرقها، يعني هي اكس فوا اكس كاري، يعني كتساوي لي هي ليميت اكس طون فيغ زيرو ديال طونجونت دو اكس على اكس فوا هاد واحد ناقص الكوس دو اكس على اكس كاري. فوالا شنو كنشوف؟ كنعرفو جميع بان ليميت ديال طونجون دو اكس على اكس هي هادي، يعني هي واحد ناقص الكوس اكس على اكس كاري هي هادي، يعني هي واحد على جوج، هادي هي واحد على جوج. فينالمون غتبقى لي هي واحد فوا واحد على جوج، يعني كتساوي لي واحد فوا واحد على جوج كتساوي لي واحد على جوج. فوالا هذا كل ما يخص على النهايه ديال الدوال الاعتياديه سينوس طونجونت والكوس. كنتمنى هادشي ينال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله نشوفوا عندما يؤول اكس الى لانفيني، واللي عنده شي حاجه مرحبا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.